سلام العائلة، j'espère راكم كامل بخير. انا ça va الحمد لله. عندي مدة ما طليتش عليكم، هيا قلت علاه ما نطلش على المتابعين ديالي بهاد الاجواء الخيالية. شوفوا رانا في الربيع ولكن الشتاء راهي، شوفوا رقيقة راهي طيح، صيبا نافعا ان شاء الله. وشوفوا على هذاك الجو، على الربيع، الدنيا كامل خضرة. شوف، اصبروا اصبروا نديكم الجهة اللي مليحة. انا راني مع السياق على كل حال، c'est pour ça خرجت لهنايا، غير شفت الجو قلت ياه لازم نصور. شوفوا ولا اروع، تشوفوا شوف الله.